صباح الخير يا كويتي. أنا مثلك مواطن حر، لي رأيي وكل ما يخطر في بالك، ولكن حر في بيتي. صباح الخير يا مسلم، لا، صباح الخير يا مسلم، يجعلك صباح الخير يا مسلم، يجعلك باقي وتسلم. أنا ما أنتمي للدار ولكني هنا كويتي. الخير وينك وين الخير؟ لا صار ما عندك إرادة. أنا الواقف على التصوير ماني واقف على الإعادة. أقاسم الوقت جعله خير وطالب الوقت بزيادة، كذا الملهم على التغيير لابد يصنع له إفادة. فأنا أحبك قبل لا أصير إنسان ما هو على العادة، متغير طبوع مع تحرير أحزان تقتل له إرادة، من قبل ليكون لي تأثير. فأنا سيد على السادة، آسف على الوقت والتأخير، متعود أعتاد هالعادة، مع خالص الحب والتقدير أنا بقهوتي سادة.